السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في الفيديو غادي نشوفوا هاد ليكزرسيس هذا ديال 2020 ان شاء الله. دونك انا قالك دو بلاك ميتاليك فيرتيكال A et C هما لي بلاك A et C sont placés dans le vide à une distance d l'autre soumise à une différence potentielle qui تسمى U0 هنايا UA VA moins VC. هنا عندنا EG من A ل C، يعني هذا راه هو لي بوزيتيف. سمح دونك هذا هو لي بوزيتيف، هذا هو البول بوزيتيف وهذا هو البول نيجاتيف. هاد السي هذا دونك اتونسيون دونك هي غتكون بوزيتيف حيت في ا موان في سي، قلنا بلي في ا اكبر من في سي. بوزيتيف هما عطاو اصلا. دونك هنا لا لونغور دو شاك اسمها ال لونغور ديالهم. entre les deux plaques كيغين واحد لو champ électrique. un petit sphère pesant de masse M porte une charge positive Q، donc une charge positive. donc عارفين انه حنا فين غيتجر فين تكون لا فورس، غتكون هي Q فوا E، دونك غتكون غاديه مع E، غتكون F غاديه مع E. هادي F اللي كتطبق من طرف لو شون الكتريك. المهم le champ électrostatique هنا عندنا abandonné dans une vitesse avec sans vitesse initiale. هذه خصنا نعطوها donc sans vitesse initiale. المهم au point on étudie le mouvement du centre d'inertie dans un repère les coordonnées du point M0 dans le repère. donc في الاول هادو هما لي كوردوني، لا ماشي لي كوردوني باش مناش نبدا هو صراحه، ولكن هنا هذا هو لاكس، هذا هو الاصل ديال المعلم، يعني هو ديك النقطه او منساوش. وهنايا عطاونا غير لي كوردوني ديالهم هو y 0 هو l هو l هنايا، و x ديالو هو d sur 2. مزيان متفقين. entre les deux plaques قالك la sphère est soumise en plus de son poids à la force électrostatique. donc داروا لي بوا عمرهم ما داروا لي بوا حتى شي وطني، هاد المره قالك يديروا لو بوا. جي هي هادي و ال هي هادي و دي هي هادي. مزيان عطاوك هنا الفا هي كيو على ام، سموها الفا كيو على ام. دونك حنا شحال مرة كنطيحو في هاد كيو على ام، المهم نعوضو حنا بالفا ان شاء الله. on rappelle que donc هادي معروفة. on applique le deuxième ordinateur établir les équations horaires du mouvement x de t en fonction de هادشي باين، هادشي ديال الكور، يعني اللي عارفة الدرس غيجاوب على هادشي ان شاء الله السؤال هذا بيان سور. دونك هنايا عندنا شنو؟ دونك نرجعو للوا نيوتن. انا غتكتب هنايا اون ابليكون مثلا، ونديرو اون ابليكون لا دوزيام loi de Newton. donc la somme des forces extérieures égale à MA. donc les forces اللي قلنا هنا ما نيجليجيوش لو بوا، لا نيجليجيش لي بوا زيرو زيرو زيرو. هنا فين تصيدو بزاف تلامت بزاف تلامت 2020 وقالوك لا راه كان فين القوالب. واحد خصو يقرا المعطيات ميزربش. هنايا غادي نديرو قبل ما نديرو ان شاء الله لي بروجيكسيون نعوضو هاد بي هذا بعدا شنو هو، راه هو لو فيكتور ام فوا جي قسمو بطبيعة الحال حتى على ام. دونك تولي عندنا غير جي هنايا بليس اف على ام كتساوي ا، بليس اف على ام كتساوي ا. مزيان. وحنا شحال نديرو داكشي اللي دارو لنا، عطاونا هما الفا. دونك انا نديرو جي بليس كيو على ام، المفروض تكون كيو على ام هنايا حيت اف هي كيو فوا او. كيو على ام شي سموها لنا الفا في او لو شون المهم فيكتور دي شون الكتريك هنايا الكتروستاتيك. المهم هنايا دابا لقينا هذا. دابا نديرو لي بروجيكسيون اون بروجيت sur OI et O. نشوف اسمه OI و OG. نشوف الفوق اسمه OG، اسمه OI و OG. مزيان نديرو بروجيكسيون على OI و OG نلقاو بلي AX AY ايكال. دونك بالنسبه ل اكس نشوفو البروجيكسيون. دونك كيدير الجي بالنسبه ل اكس كتكون الجهه لتحت ديما، دونك الجهه هابطه بحال هكا لتحت.
ا اكس نو ا اكس او اي انا زيرو مع او اي هي بيربونديكولار. دونك بالنسبة لهذا تكون زيرو جي زيرو بليس دونك الفا في الريلاسيون الكتروستاتيك ها شحال دونك يكون او الفا او الفا او حيتاش غادي مع اي دونك الفا او و او هي اي زيرو على بون حتى من بعد نديروها. هنايا ان شاء الله شنو نديرو هنايا ا ايغريك دونك لا بروجيكسيون ديال او على ايغريك راهي زيرو ولكن لا بروجيكسيون ديال جي على او جي راه هي موان جي دونك نديرو موان جي دونك نديرو التبسيط ديال هادشي ا اكس هي شحال هي الفا دونك نعوضو هاديك اي زيرو على لا ديستونس دي نسماو هاد دي نشوف اي زيرو على دي هنا ا ايغريك هي شحال هي موان جي. دابا ندوزو لي زانتيغرال دونك بالنسبه للفيتيس غيكون عندنا هنايا في اكس و في ايغريك. في اكس يكون هو الفا اي زيرو على دي تي بلس في زيرو قالك سون فيتيس انيسيال لا بطبيعة الحال سون فيتيس انيسيال دونك يا اما في زيرو اكس و في زيرو ايغريك بجوج يكونوا زيرو. نعم هنايا نديرو هنايا بوان جي تي بلس في زيرو ايغريك هذا راه نفس الشيء زيرو. دونك دابا ندوزو لاكس و ايغريك دونك بالنسبة لاكس دو تي غيكون هو الفا اي زيرو على دي على دو دي تي كاري بلس اكس زيرو عندنا عطاو لينا في المعطيات اكس زيرو ايغريك دو تي هي موان جي سيغ دو تي كاري بلس ايغريك زيرو وحنا عندنا ايغريك زيرو عندنا اكس زيرو نروحو نعوضوهم ان شاء الله باش نلقاو لي فالور ديالنا. دونك انا نستنتجو بعدا اكس دو تي هي الفا اي زيرو على دو هادي ماشي الفا هادي دو كيفاش كيتشابهو على دو دي في تي كاري بليس هنا قالك هو ال اكس زيرو اللي طلعتي لا هو دي سيغ دو هو دي سيغ دو هو هنايا نضرب الحمر مبقاوش نحلو في هاد المعطيات هما دونك عندنا اكس زيرو هو دي سيغ دو و ايغريك زيرو هي ال نمسحو يعني هاد هنا دي سيغ دو بسرعة ايغريك دو تي هي موان جي سيغ دو تي كاري بليس ال. مزيان دابا ندوزو للسؤال اللي تابع. دابا حنايا درنا لي زيكواسيون اونغير دو موفمون ديال لا بارتيكول ديالو. دابا غنشوفو ان شاء الله اونتر قالك اوتر لي دو لا في السؤال هنايا دونك هنايا قلنا اون فونكسيون دو جي اي زيرو و تي حنا درنا اون فونكسيون دو اي زيرو اي دو تي ماشي ابلي كونسيون دو موفمون دي ناقصين فونكسيون دو اي زيرو اي دو تي دونك نبغيو اي زيرو و تي غنعوضو الفا ديالنا ونعوضو جي جي هي 10 و الفا هي 10 لا بويسونس موان 6 صافي هما بغاو غير اي دونك اش يولي لنا الشي يولي لنا شنو لنا اكس دو تي هو شحال هو الفا هو 10 لا بويسونس موان 6 دونك نبدا نستعمل الكالكولاتريس قالك هنايا 10 لا بويسونس موان 6 على جوج ندير عاطينها لينا تسمح نحسب عندي انا باش نعطي لا فالور اكزاكت. دونك قلنا 10 لا بويسونس موان 6 على 2 في اشنو في دي لا ديستونس دي هي 4 سنتيمتر يعني فوا 10 لا بويسونس موان 2 نحطو لتحت دابا نكتبو لا فالور اللي خرجت لينا اللي هي 1.25 فوا 10 لا بويسونس موان 5 دونك 1.25 فوا 10 لا بويسونس موان 5 اي زيرو تي كاري بليس دونك دي سيغ دو حنا عارفين دي هي 4 فوا 10 4 فوا 10 بويسونس موان 2 نقسمها على جوج تولي 2 فوا 10 بويسونس موان 2. لو مشينا لايغريك دو تي غتكون هي ناقص 10 على جوج هي ناقص 5 تي كاري زائد ال شحال عطاونا ال هي 1 متر
هاي مترو مزيان. دابا ندوزو السؤالين بعدو. اون ديدويغ ليكواسيون ديال التراجيكتوار دو لا سفير. دونك هادشي ديال لو كور ما فيه حتى شي اشكال نهائيا. دونك حنايا نجبدو حتى من واحد منهم، عندنا الحق نجبدو من اي واحد بغينا. دونك اللي ساهل هو مهم صراحه بجوج ساهلين. دونك الا خدمنا مثلا لا بطبيعة الحال خصنا نخدمو باكس هنايا. دونك كيفاش نجبدو تي من اكس؟ هاهي تي هي شحال؟ دونك شوية الماط وصافي. دونك هي اكس ناقص دو فوا 10 لا بويسونس موان دو على 1.25 فوا 10 لا بويسونس موان 5 يو زيرو. هادي هي اكس، هادي اكس هادي لا هادي تي كاري. هذا غنردو تي وغادي نديرو لا غاسين كاري. عندنا حق نديروها حيتاش اصلا اكس زيرو اكس زعما هذيك دي سيغ دو راه صغر من حيت اصلا اكس كيبقى مهم. دابا نعوضو في الاخرى ولا نخليوها نيشان تي كاري حيت اصلا هنا كاينه تي كاري اللي شفتو هنايا. دونك ديجا كاينه تي كاري كاين حتى شي اشكال. بيان سور لا تراجيكتوار عندنا باينه غتكون اون دغوات ما تكون لا شمن غتكون سميتها يعني غتكون بارابول حيت هابطه وكيجرى لو الشون هكذا تكون بحال هكذا هكا مزيان. هنايا دونك هنايا شنو عندنا؟ هنايا لقينا بلي كتساوي تي كاري تي بيان سور منساوش التأثير ديال لو بوا. تي كاري لقيناها هي هادي. دابا نعوضو هاد إيكغيك دو إكس غتكون هي ناقص 5. دونك 5 في إكس، 5 في إكس على 1.25 فوا 10 بويسونس موان 5 على إي زيرو على زيرو. دونك هادي بالنسبة للأولى، والثانية غتكون بليس 5. دونك غير نفرقو عليهم مقام وصافي. بليس 5 فوا 2 فوا 10 بويسونس موان 2 على 1.25 فوا 10 على بويسونس موان 5 اي زيرو عاد باش زائد 1. دونك الا حسبنا هادشي في كالكول باش نتاكدو ان شاء الله اش تخرج. دونك غالبا هنا خرجت لنا اون فونكسيون افين، خرجت لنا فونكسيون افين حيت زاد لينا لو بوا. بيان سور لو بوا بدل لنا كلشي. يعني التراجيكتوار غتكون فونكسيون افين موان 5 على 1.25 فوا 10 بويسونس موان 5. بطبيعة الحال هنايا عندنا واحد لا فالور نيجاتيف ديك لا بونت. دونك نديرو شحال من صفر هنايا. عندنا كاين عندنا 5 الأصفار. دونك هذا فوا 10 بويسونس 5 يعني غوند فالور على اي زيرو. يعني اي زيرو غيكون شويه كبير. المهم على حساب اكس هنايا بليس 5 نحسبو هادشي هذا شحال هو 5 فوا 2 فوا 10 لا بويسونس موان 2 على 1.25 فوا 10 لا بويسونس موان 5. بطبيعة الحال ديك اي زيرو تبقى لتحت. دونك الى بغينا نزيدو داك واحد خصنا نحيدو ديك اي زيرو يعني نوحدو المقام. دونك نديرو زائد. المهم نخليوها هكا من هذا. دونك هنا 8000 على اي زيرو زائد 1. دونك حنا ديما مع فونكسيون افين. نقدرو نأطرو هادي دابا هنايا. هادي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار مزيان. هذا من جانب. هنا قالك عاوتاني pour que la valeur pour une valeur déterminée de U0 la trajectoire du centre d'inertie de la sphère passe par le point P. donc قالك اسيدي غتوصل لو بوين P. اسيدي توصل لو بوين P. حنا لقينا على حساب ليكواسيون دو لا تراجيكتوار انها غتمشي بحال هكا سو فورم دي دغوات افين بحال هكا. هادي دغوات هادي مفروض تكون باش حنا كاع رسمو مزيان نخدمو بالمسطرة. ها هي دونك كتكون بحال هكا لا تراجيكتوار
دوز بحال هكاك سميتها لافال. المهم تقريبا قالك دو تفيغ باس باغ لو بوان بي، يعني لا دوز من هنايا ماشي تقريبا دوز من هنايا. قالك دو كوردوني دي عندو لي كوردوني دي او زيرو. بالنسبة هادي باينة هادي سموها بي جو بونس حيت مقصدو البورتي. قالك مونطخي بلي صافي دابا ساهلة بزاف. دونك كتعوض بإيكغاك ديالك، عطاوك إيكغاك و إكس ما صراحة مفيه والو. دونك إكس هو كان هو دي و إيكغاك راه هو زيرو، تخي فاسيل. دونك نعوضو زيرو إيكغاك زيرو و دي نعوضوها بالدو ونحسبو هادشي ديالنا نجبدو إي زيرو. دونك شنو قلنا دونك هكا. دونك زيرو كتساوي ناقص 4 فوا 10 لا بيسونس 5 على اي زيرو. قلتلكم راك يو غتكون كبيرة باينة بزاف. هنا تكون دي هي راه بقيت عقل 4 فوا 10 لا بيسونس موان 2 زائد 8000 على اي زيرو زائد 1. وهادشي اللي كيعني بلي اوكي نحسبو هادشي بكالكول الفوق. دونك تما عندنا الفوق شنو 4 فوا 10 لا بيسونس 5 ماشي 4 فوا 10 لا بيسونس 5 لا ناقص 4 فوا 4 فوا 10 لا بيسونس موان 2. دونك ناقص 16000 ناقص 16000. دونك هنايا عاوتاني شي حاجة لي كبيرة. دونك هنا ناقص 16000 على اي زيرو زائد 8000 على اي زيرو زائد 1. مكملناش. دونك هنايا نديرو شنو نوحدو المقام في هادشي هذا ونديو موان زين جوج اخرى تولي لي موان زين. شنو هي هادي ناقص 1600 زائد 1600 زائد 8000 على اي زيرو. دونك وحدنا المقام مدرنا حتى حاجة جديدة. دونك نديرو داك الطرح لي الفوق. دونك 8000 ناقص 1600 لا 16000 تولي ناقص 8000. دونك تولي واحد يعني اي زيرو هي 8000 اشنو فولت. نديرو فولت هنا. وهادشي اللي كيعني بلي اي زيرو هي 8 كا فولت، يعني 8000 فولت. وهي دي اللي خرجت لهم. ودابا سالينا هاد البارتي الميكانيك الثانيه ونشوفو ان شاء الله الا قدرنا نديرو حتى اللي قبل، يعني لي بارتي اخرين في اما فيديوهات اخرين ولا نيت في هاد الفيديو. دونك نعم. السلام عليكم. نكملو دوك الفيديو يعني اللي بدينا نيت باقي داكشي هو هداك. دابا البارتي اللي قبل من هذيك اللي جاوبنا عليها سمحوا لي داكشي مشيناش بالترتيب وصافي. اما راه ساهل داكشي راه مع الترتيب ما تحترمش. دونك هنايا عندنا l'étude de mouvement d'un skieur. On étudie dans cette partie le mouvement d'un skieur sur le plan incliné dans les deux cas. Le premier est force frottement fluide exercée par l'air négligeable. هادشي خصك تنكادري. فورس فروتمون فلويد حنا كنعرفو هما دوك اشنو هي ديك اف اللي كتساوي موان كا في. دونك كا هي شناهي كنعرفوها 6 بي ار ايطا. هادي ما كيعطيوها سمح. هادشي كيعطيو هادشي كيكون هادشي يعني الا بغاو يعني يعطيوها. هنا دابا ما عطاوناش هاد لي فورس هادو. دونك عندناش نجبدوهم ولا نتكلمو عليهم. مزيان دابا ندوزو الكماله. دونك كملو طق في الدوزيام كا. في البروميير كا غيكونوا شنو بعدا في الدوزيام كا اولي ني با نيغليجابل يعني يوليو دونك لي فورس. مزيان لو سكيور قالك كيغليسي بواحد لونغل هادي في لوريزونطال. عطينا لا ماس ديالو عطينا لونغل مزيان. لو موفمون فين هي الباد سون فيتيس انيسيال في الاول كيكون كونفوندي افيك او يعني اكس 0 هي 0 تي ايكال 0. دونك كينا اون نيغليجيغا لا بوسي دارشيميد باي. دونك مزيان هنا عطينا جي تري بيان.
نقدروا نجاوبوا على التمرين هذا ان شاء الله. بروميير كا قالك موفمون سون فروتمون، في الحال قالوا لينا دونك فلويد، فروتمون فلويد. كنتكلموا على ديك اللي قلنا فورس دو فروتمون فلويد اف، كاينين افيك دي فروتمون. دونك كاينين لي فروتمون العاديين سوليد كيتسماو لا بيس اكزرس سور هذا ار ايون كومبوزون طونجونسيال سموه تي او ان. ما درتيش تي او ان زيرو، ما ديرش هي اف هي الفروتمون، لا دير تي او ان شي حاجه اخرى من غيرهم. غنمشي نلقاو باش ينقصوا النقاط وصافي، فاش كيديروا بحال العياش. Lors du mouvement du skieur, les intensités de T1 sont liées par la relation. Donc la relation هادي كا هي ديك انت عارفها، هي ديك لا طونجونت، حيت كنقولوا طونجونت في او لونغل دو فروتمون. هاي لونغل دو فروتمون رسموها هنايا كاع. دونك كاينه ديك تي طونجونسيال، لا سميتها ان هادي نورمال، يعني قائمه الزاويه، يعني المنظميه ولا ما عرفتش، يعني كتكون قائمه على الاخرى. هنا ان وهنايا تي طونجونسيال. دونك هنايا كتكون عندنا ديك ار هنايا، كنقولوا هادي عاوتاني اف درنا ترانسلاسيون لهاد تي ولي هنايا تي، كنقولوا بلي طونجون ديال هاد الزاويه هادي هي في، هذا هو لونغل دو فروتمون. كنقولوا طونجون ديال هاد الزاويه راه هي تي على ان، تي على هاد ان هادي. دونك كنقولوا كيسميوه كا كيسميوه طونجونت في، واللي هو تي على ان في الحاله. وهادشي اللي داروا. دونك اش كنستنتجو من خلال هادي ان تي هي كا ان. دونك كيذكروا بلي غولاسيون ديال السيزيام اللي ما كانش عارفهم يتفكرهم وسط الامتحان، وهادشي راه خصو يكون مضبوط ديجا و معروف باش تقدر تجاوب مزيان هاد الاسئله. دابا ندوزو للاسئله. Donc on est attendu cas constante. En appliquant la deuxième loi de Newton, exprime l'accélération du mouvement de G en fonction de G ou alpha et K. Donc on exprime en fonction de G et alpha et K. Donc أول شيء احنا شنو عندنا؟ donc غادي نرجعو نكتبو هنايا la somme en appliquant la deuxième loi de Newton dans un référentiel galiléen, la somme des forces extérieures, donc تكتبو دوك الجمل égale MA. donc هنا شنو عندنا حنايا؟ شنو عندنا في لي فورس ابليكي على هاد لو سوليد هاد لو سكيور؟ دونك عندنا ار، عندنا تي و ان و جي او اف، زعما تي و ان و اف. تي بليس ان بليس اف، لا سموها ان و تي و بي و بي. دونك كتساوي ام بطبيعة الحال لي فورس دو فروتمون فلويد ما كاينينش. هنا اش غنديرو؟ غنديرو لا بروجيكسيون على او اكس ان شاء الله. دونك لا بروجيكسيون على او سموه هاد لاكس، خصو ديما كيسميوها، راه كيبغيو يلعبوا على هادشي هذا، سموه او اكس مزيان او اكس. دونك هنا تي غتكون هي موان تي، شفنا في الشكل بطبيعة الحال. ان راه نورمال راه هي زيرو، ولا شفنا الاخر عاوتاني ديال اف ماشي اف بي فين تكون بي تكون نازله بحال هكا. دونك راه هي ام جي سينيس الفا. الا كان نازل ام جي سينيس الفا كان طالع ام جي موان ام جي سينيس الفا. هادشي اللي كنتي كدير اسقاط على او اكس، كنتي كدير اسقاط على او اكس ديما موان ام جي كوس الفا. هادي راه خصك تكون معروفه، تقدر ديمونطريها، ولكن انت باش تزرب حفظها، باش تزرب صافي ما عندكش فين تضيع الوقت. انت عندك وطني ما مساليش بطبيعة الحال. الا بانتك شي حاجه مشي لهيت عاود تاكد في الحساب. دونك هنايا عندنا هادي. دونك شنو قلنا نجبدو بعدا اصلا؟ اون ابليكون دوزيام لوا دو نيوتن اكسبريمي لاكسيليراسيون. حنا كنكسبريميو لاكسيليراسيون. دونك ا تكون هي شحال؟ هي هي جي سينيس الفا ناقص تي على ان. قسمنا على ان، ما درنا حتى حاجه اخرى ودينا داكشي جي اخر. مزيان. دونك شوفوا دابا ان شاء الله السؤال اللي بعدو. قالك هنايا كا ولا جي و قالك بغا كا. دونك باش نديرو كا هنا عندنا تي وعندنا ان. ماشي اسمح. قالك هنايا اون فونكسيون دو جي صافي. كا شنو هو؟ كا هو تي على ان.
اولا تي اولا تي هي ان فوا كا. دونك نقدرو نخدمو بهاد القضيه هادي، ولكن هما مبغوش اون فونكسيون دو ان. مو بصراحه راه هادشي يعني نديرو صافي. دونك نحيدو تي ونعوضوه باشنو؟ بكا فوا ان. كا فوا ان حيت بغاو اون فونكسيون دوكا داكشي اش نديرو كا هنايا كا فوا ان. اصلا هاد ان راه توصي تي و يعني ما هما عطاونا في الاخر لا فالور دوك. المهم حنا نتاكدو من هادشي. قالك لا كورب بغاو نجبدو دير فاش كيعطيك لا كورب باش تجبد لاكسيليراسيون باش تحدد داكشي اللي كيتساوي لاكسيليراسيون. هادشي يقولك فيريفي كا كيساوي، راه باينه شي حاجه اللي كتعاود ديما في التمارين. ديتيرميني غرافيكمون لاكسيليراسيون. مزيان هنا خصك دير جوج لعيبات. ذكر لي بالاول بلي لا كورب la courbe est une fonction affine de v, oui, de temps, un gros fonction affine. Alors implique v de t راح تكون واحد الفا في واحد t بليس بيتا ياك. وحنا كنعرفو يا وناض حنا كنعرفو بلي في دو تي هادشي مشى جيت وقلتو كار حنا قلنا بلي هي جي سينيس. هادشي خصك تكتبو قبل الفا موان كا على ان على ام واللي هي اون كونستونت. هنا فاش تستنتج من خلال الكونستونت موفمون يونيفورميمون فاريي. المهم كتب لي موفمون يونيفورميمون ريكتيلين يونيفورميمون فاريي ودير تستنتج اشنو ان هاد ليكسبرسيون هادي باغ ايدونتيفيكاسيون. ولكن واحد الطريقه احسن دير نيشان. شنو نديرو؟ حيد عليا الايدونتيفيكاسيون هادشي. دونك هنا كاينه الطريقه ديال الايدونتيفيكاسيون، كاينه طريقه سهله بزاف. دونك نحيدو هنا الشي حنا بغينا ا ديالنا. دونك نقولو لا ديفينيسيون دو لاكسيليراسيون. قلنا كنديفينيو لاكسيليراسيون كوم لا ديريفي دو لا فيتاس على دي لو par l'unité de temps. مزيان. دونك نعوضو ليكسبرسيون دو لا فيتاس لداخل ديال الديريفي ونشوفو واش تعطينا. غنلقاو بلي دي لو الفا تي بلس بيتا على دي لو تي. دونك لا ديريفي ديال ان كونستونت راه كتبقى هي اون كونستونت. دونك كونستونت كل سا. الا جينا نشوفو دابا ليكسبرسيون ديال غتولي هي الفا. دونك نستنتجو بلي هي الفا. مزيان هذا من جانب. و الفا حنايا عندنا اي اون الفا هي الا شفنا من خلال لا كورب الفا هي ناخذ دو بوين. دونك كاين هاد لو بوين هذا وكاين هاد لو بوين هذا راه هو 1.4 ناقص 0.7. 1.4 ناقص 0.7 على دونك نديرو 1.4 شحال شنو معاها؟ معاها 2 ناقص 1. 2 ناقص 1 هي 1. دونك هادشي شوفوا لي زونيتي تاكدو منهم. هي هاديك متر بار سكوند. دونك 7 ناقص دونك هي 0.7 باينه هادي حيت ناقص الدوبل ديالو. مزيان هادي شحال هي يونيتي؟ دونك متر سكوند موان 2. هادي هي دونك حنا لقينا ديالنا. هذا هو السؤال اللي كان مطلوب. نقولكم من بعد جي يعطيني فيريفي كو ديك كا هي ديك لا فالور. دونك كا هي قلنا شحال عندنا كا هي. دونك نرجعو ليكسبرسيون ديال كا مع دونك نرجعو هنايا. دونك بامكاننا حنا نديتيرمينيو ان بكل سهوله. الا بغينا ان حتى هي نديرو لا بروجيكسيون على او يغريك وصافي. حنا ما كملناش السؤال اعتذر جدا. السؤال الاول ما كملناش. اسمح. دونك نديرو بروجيكسيون على او يغريك. بروجيكسيون حتى انا ما ركزتش مزيان في الاسئله. دونك او يغريك اذا درنا بروجيكسيون على او يغريك يعطينا شي يعطينا هاد ليكسبرسيون اللي فوق هادي نسطر عليها هادي. اذا درنا بروجيكسيون على او يغريك يعطينا شنو؟ دونك هنايا تي تولي بليس تي بطبيعة الحال. لا شمن بليس تي هي 0. ان هي راه تكون غادي مع دونك هي بوزيتيف هي ان كت شنو بي في جي الاخرى قلنا موان ديما موان ام جي كوس الفا.
بطبيعة الحال A إيكال زيرو تكتب لي كار لو موفمون نو سيفيكتوي با سويفون إيكغيك. دونك هنايا إيكال زيرو شي كيعني بلي ان كغون ان راه هي ام جي كوس الفا، مكتبش هادشي زيرو وتعاود تعوضو في هنايا. دونك انا نستنتج بلي هي جي سينيس الفا موان حيت هو بغا اون فونكسيون ديال داكشي اللي مدرتيش راه ما عندكش صحيح. دونك انا نعوضو قلنا ب ام جي كوس الفا، كتولي عندنا كا فوا جي كوس الفا. دونك نعاودو نتاكدو طق طق ام جي صافي جي كوس الفا كا جي كوس الفا. هنايا هادي سينيس ماشي ام، هادي سينيس. مزيان دابا ندوزو لا ديتيرميناسيون ديال كا. ماشي كاينين بلي كا لا بلاش نكتبو ليكسبرسيون ديال هي جي فاكتور، المهم بلا ما نفاكتوريزيو حتى باقا نحتاجو نحيدو لا فاكتوريزاسيون ونديرو على جي نديرو جي اخرى سينيس الفا موان كا كوسينيس الفا نديرو بحال هكذا. دونك كا كتساوي شحال؟ كتساوي سينيس الفا موان الفا على جي على كوس الفا. وهنايا نحسبو يعني داكشي ديالنا هادي راه مكايناش موان، هاديك الفا على لا هادي على جي اسمح على جي واش كيعني بلي كا هي شحال؟ دونك سينيس الفا ونشوفو لي فالور ديالنا. دونك شحال عطاونا الفا؟ سينيس الفا. دونك الفا كانوا عطاونا الفوق مبقيتش عاقل فين هي الفا ديالنا 45. دونك سينيس الفا هي سينيس 45. دونك سميح فيما يخص دابا نكملو هادشي هذا. سميح على الغياب اصلا يعني ما بانش يعني. المهم اللي كاين من هنايا هو نكملو هاد التمرين هذا. دونك قلنا هنايا اون ابليكون لازم نو ديوطون جاوبنا على هادشي جو بونس. جبدنا كنا كنحسبو كنا باغي نجبدو لي فالور سي بون. دونك هنايا عندنا الفا سينيس الفا ياك ناقص على جي المهم خرجت لينا 0.7 على جي. شحال جي؟ هي 10 على كوس الفا. شحال هاد الفا بعدا؟ نطلعو الفوق نشوفو الفا. كنا عندنا الفا هي شحال؟ هي الفا هي 45 تعقلت عليها 45 دونك كتخرج 0.9. هي نيت اللي بغاو هي نيت هي كاينه هنا فين لتحت هي. دونك كا هي 0.9 نيت تخرج 0.9 0.1. المهم اس اي زيد هنا اس اي ولا راه ما يتساهلوش في القضيه هادي. بطبيعة الحال كندويو على المصححين. المهم دابا هنايا كندويو دابا على سؤال رقم 2 لا 3 فين لا بالنسبه للكماله ان شاء الله نحاول نديرها في فيديو اخر حيتاش نيت دابا مهم. شكرا على المشاهده والى اللقاء باش نكملوا هاد الوطني 2020 والشيمي ولي بارتي الاخرين والنيوكليير والالكتريسيتي. الى اللقاء.